انت سي بن كيران كتشد 7 مليون في الشهر التقاعد، هذا التقاعد 7 مليون. البرلمانيين كيشدوا 4 مليون في الشهر، ملي كيخرجوا تقاعد هذيك هضره اخرى، dossier اخر بلا ما نهضروا عليه. كتناقش ليا موضوع ديال واحد المواطنة مغربية مسنة اللي عندها يمكن 80 عام ولا اكثر من 80 عام، شنو كتشد؟ كتشد 500 درهم في الشهر، 10,000 ريال في الشهر اللي كتشد هاد السيدة هذه. انا غنحسبها معاك السي بن كيران بالخشيبات، غنمشي معاك انا غير بالخشيبات. 500 درهم في الشهر ديال الدعم غتخلص منها الكرا، الضو، الماء، تعمر منها البوطه، دير منها ال recharge، تاكل وتشرب منها، تشيط منها لدوير الزمان، لا قدر الله وقعت شي حاجة مرضات ولا غدير عملية تكسى منها. 500 درهم شنو غدير لها في الشهر السي بن كيران؟ بالله عليك، دابا انت خارج بوجهك احمر قدام الصحافة وقدام الكاميرات وقدام المغاربة وكتخاطب السيد رئيس الحكومة زعما والسي الفتيت وزير الداخلية وكتقول لهم: السي وزير رئيس الحكومة والسيد وزير الداخليه، واش ماشي عيب عليكم؟ ماشي عيب عليكم حيدتوا زولتوا لهاد السيدة هذه الدعم ديال 500 درهم؟ دخلت عليك بالله، واش هذه واش انت بعقلك؟ 500 درهم انا ما كنسميهاش دعم يا صاحبي، هذه الرباني ما كنسميهاش دعم، كنسميها صدقه. 500 درهم هذه بحال كتصدق على شي واحد كتقول الله يسهل، سير الله يسهل. دعم هذه بحال شي واحد كيسعى، وحنا كنا كنسعاو باب الله. 500 درهم شنو غدير ليك يا صاحبي في 2026؟ شنو غدير لك؟ السيدة عندها كتقول لك عندي كريديات من الفوق، وعندها باغا تدوز على عينيها، وعندها الراديو ديال القلب، وعندها هذه وما عرف شنو عندها. فباش نجيك من الاخر السي بن كيران، من السبب الاول والرئيسي في هادشي كامل راه هو انت، هو حكومتك هي السبب الاول في هذه الازمة الخانقه المالية الخانقه اللي كيمر منها المواطن المغربي في هذا الوقت. هذاك صندوق المقاصه، وكنقولها وكنعاود نقولها، زيد عليها هاد التقاعد ديال 7 مليون والتقاعد ديال البرلمانيين اللي خاصو يتلغى، خاصو يتحيد. التقاعد ديال البرلمانيين خاصو يتحيد، انا كنقولها وكنعاود نقولها. فكيف يعقل واحد كيشد 7 مليون، 2 مليون في الشهر ومتقاعد غير جالس، بينما واحد ما لاقيش حتى باش يخلص الكرا، كاري بيت ب 600 درهم ما لقاش باش يخلصوا 600 درهم، كاري بيت كله مقشر، الحيوطه ديالو مقشرين، باغي غير فين ينعس ما لقاش. واحد كيشد 7 مليون في الشهر، وواحد كيشد 2 مليون في الشهر، وواحد كيشد 4 مليون في الشهر جالس في قبه ديال البرلمان. شنو كيناقش؟ كيناقش ليا موضوع ديال واحد كيشد 2000 درهم ولا 2500 درهم، كيقول لا راه قاداه. ودابا واحد حتى وزيره المالية خرجت هي دابا للشعب وشنو كتقول؟ كتقول واش غير سميتو، واش غير لقيتو غير الاسعار اللي غاليه؟ واش نتوما تستحمروا الشعب ولا تستغباونا ولا شنو؟ انا ما فهمتش، انا ما فهمتش. وقتاش غنفيقوا من هاد الكوابيس؟ وقتاش غنفيقوا من هاد الاحلام؟ وقتاش؟ وقتاش؟ وكل 5 سنين، 5 سنين، 5 سنين غادا كتكفس، حكومة مور حكومة كتزيد تكفس. وانا عارف هاد الحكومة اللي غتجي من مورا حكومة اخنوش، سواء كانت حكومتك انت يا سي بن كيران، سواء كانت حكومة اخرى، غتكفس اكثر من هذه ديال اخنوش. كون على يقين وكونوا على يقين يا المغاربه، والله العظيم الا غتكفس اكثر.